عندي هنا اخر 1000 دينار بالجزدان مالتي، رحت دا اتريق والسحر يم كاها وقيمر الرسول، واشوف بالالف ينطيني ببلاش ويعرفني مشهور لو لا. وحتى الكلاص مالتي جبته وياي من البيت عمود يقول يدفع فلوسه، فجبت له هذا الكلاص قلت له حط لي بيه حليب. واكيد كاها وقيمر رسول غني عن التعريف. شوفوا لي هاي اللفة اللي قدامكم اللي سعرها ب1000 دينار، ومالته القيمر درجه اولى يوم بيومه، حتى يبدل لك الحليب والعسل الدمار شامل يحط لك اياه على الكاهي. شوفه شلون يقطع قلبي مثل ما يقطع القيمر، بوع الجمال مالته ودمار شامل والطعم كلش طيب. وبدا هنا يحضر لي الصينية هاي سعرها مال نفرين ب8.5، والطعم مالتها اكيد دمر. انا هنا سمت من الجوع. قدامكم يم كاها وقيمر رسول، شوفوا لي اياه درجه اولى، عاشت ايده قلبي. من انت مشهور تحصل من هنا الاكل ببلاش، والاكل مالتهم درجه اولى. تعرفون كاو جيمر رسول انظف هنا كاو جيمر موجود. راح اراويكم الصينية اللي اشتريتها مال السحور، وهاي وجبة هياتها كلها قدامكم سعرها ب8.5. يعني قدامكم نرش الشيره، ذوق الحليب بس وياه شلون دسم، خبل وياه عسل. كاي تجيك شلون مقسبه باوع، هم راح اقيمها من 10 كاي مالتهم. ما حاجة تقييم، هو بعد معروف تخبل.